الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. أيها الناس، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فيفرق الله قلوبكم، وتمسكوا بالقرآن باطنا وظاهرا، وأطيعوه ناهيا وآمرا، ولا يفتنكم الذين كفروا عن الإيمان فيبيع أحدكم دينه بعرض من الدنيا قليل فيصبح خاسرا. اسمعوا يا عباد الله بعد ما يقوله رسول الله صلى الله عليه وسلم في فساد الزمان وتقلبات الأحوال، ومما قال: ليأتين على الناس زمان يكذب فيه الصادق ويصدق فيه الكاذب ويخون فيه الأمين ويؤتمن الخون، ويشهد المرء ولم يستشهد، ويحلف وإن لم يستحلف، ويكون أسعد الناس بالدنيا لكع بن لكع، لا يؤمن بالله ورسوله ولا يقدس إلا المال. وقال أيضا: إذا رأيت الناس قد مرضت عهودهم وخفت أماناتهم وكانوا هكذا وشبك بين أنامله فالزم بيتك واملك عليك لسانك وخذ ما تعرف ودع ما تنكر، وعليك بخاصة أمر نفسك ودع عنك أمر العامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أجمعين، خصوصا على جلهم قدرا وأرفعهم ذكرا ذوي المقام العلي والقدر الجلي، ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين في شتى من بقاع العالم، اللهم احكم دماءهم وصن أعراضهم واشف مرضاهم وعاف جرحاهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم. اللهم تقبل موتاهم في الشهداء، اللهم تقبل موتاهم في الشهداء يا عزيز يا غفور. اللهم ادفع عنا الوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.